صباح الخير اخوان، شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله بخير، الصحة والعافية. اليوم هم رجعنا نصور ارافل. ماكو تغييرات اخوان، هو كل شيء نفس الشيء. واليوم يوم خميس 7 بالشهر 7/5/2026. okay اخوان، مثل ما قلنا دايات موجودات، هم نفس الشيء. هنا الدايات تطلع وياهم الافراخ، الزبيريات هم تطير وياهم. ان شاء الله الفيديو الاخ تصورهم الزبيريات، الافراخ شلون تطير همين. وهاي الدايات، ها بعد اكو فرخ واحد هم بعد كم يوم هم طلعه. هاي ما شاء الله كزبيرات كلهم بيضات، الحمد لله. على ما يجي يوم هاي تنباع تروح. مثل ما قلنا اخوان، احنا نجي بس ارافل. هاي الارافل السود الحمد لله هم زادت عددها، صارت اكثر. هم طلعنا هم افراخ من جواتها همين. هاي اثنين، هاي هذاك واحد هناك والاخ هناك. هاي حبايبي، شوفوا الارافل بسود على عيونكم. اكو منها محزمات واكو ما محزمات. ويعني عادي، ما يهمني محزم ما محزم، ما يهمني، اهم شيء يكون مشتفات باسود. هذول هم جواتهم افراخ، هذا الزوج، وذاك يمكن معك بعدهم، وهذا بعد جوات ابيض. هاي حبايبي، وهاي بعد هنا موجود هم هذا هناك واحد فرغ من مشتف باسود، والاخ اخوه ابيض. هاي حبايبي، عاد اليوم اخوان هاي الطواير هنا. واكو شغله اخوان، تعطوني رايكم، هي تفتح الطواير والفحله، يعني افتحهم البرج سويه. شوفوا اخوان، الطواير تبيض، يعني لو افتحها ما احسن، على الاقل تتونس وياها ويكونوا سويه الفحله والطواير. عاد يمكن اخوان راح افتح هذا الحاجز، يعني بيناتهم البرج، راح اشيل هذا القاطع واخليهم كلها سويه، احسن شيء اخوان. يعني شوفوا الطواير بيض من وحدها من. اوكي حبايبي، واليوم شو نسوي اخوان؟ راح اخذ الفحله، راح افك المسافة، نفس المسافة اللي فكيتها أول مرة، تأخرت ساعتين. شو قد حتأخر؟ على كل هاي راح افتحها وراح ارجع على البيت، راح اطير الطواير همين. اوكي حبايبي، عاد بقى انتظرونا هسه على ما احطها بالصندوق مالتها ونتوكل على الله. اوكي حبايبي، يلا راجعين. هاي يا اخوان حطيناه هنا، هاي كلها فحلة، بس فلت واحد هذا طلع من القفص، يلا مو مشكلة. اوكي حبايبي، عاد نروح نفس المكان ونرجع نصورهم. شوفوا هالجيمر. يلا راجعكم حبايبي. وياكم اخوان، هاي وصلنا هاي المنطقة، هاي شوي اخذتها شوية ابعد من هذيك جبناهم هذيك المرة. شوفوا اخوان، هاي كلها مفتوحة، كلها مفتوحة. هاي مزرعة. شو نسوي هسه؟ حنفتحها منه، وهذا ما اعرف شنو هذا الصندوق ولا ما اعرف شنو، يلا مو مشكلة. اوكي اخوان، هي هاي جبناها هنا، هسه حنفتحها. هاي لعيون كل المشتركين الجدد الجايين، الله يخليكم، والتعليقات الحلوة هاي لكم اخوان. لعيونكم اخواني حبايبي. يلا نتوكل على الله، نفتحها مثل ما قلنا، نطيرها الفحلة، نطيرها هنا وبعدين نرجع نطير الطواير. okay حبايبي، يلا نتوكل على الله. يا الله، يلا ان شاء الله توصي. يلا يلا طارت. هاي كلها فحلة. شوف ايش قد تاخر اخوان، يعني ذيك المرة اللي فتحتها تقريبا طولت ساعتين على ما تجي. هاي الجيمر اخوان. حتى نصورها شوي هنا حبايبي، وبعدين نرجع نصور ويا الطواير على شنو الفيديو ما يتأخر وايد. هسه شوي شوي تعالى. هو الاتجاه مال البيت من هناك، هذاك الاتجاه هو. اذا تروح بهالجهة خلصت عليها. شوف هذا، عاد تشوف وين مكانها. شوي شوي تتعب في اتجاهها وتروح. هاي حبايبي، ونفتح الطواير همين، ومثل ما قلنا القفص نفتحها من نخلي الحلة والطواير على شنو هم بالنسبة لي الفصل مالتها، يسوي الفصل مالتها، واقدر اسوي اطلع الدايات الزبيريات الزرق، عم الحق عليهم، يعني مو ابقى كل اليوم بالحديقة اخوان، يعني صعبة. شوي شوي قامت تصعد. هاي يلا حبايبي، راح نرجع ونروح البيت نطلع الطواير. نشوف شو وقت ايش قد راح تتأخر هاي الفحلة. والله قامت تمشي، عرفت شوي شوي تصعد. راح نفتح الصواريخ الطواير. والله صار 3 ايام من يوم الاثنين اخوان ما مطيره، كلها من ورا المطر ما مطر، يعني فت ما الجو تعبان. شو هذاك الصقوري فوق امك، والصقوري منجم. يلا حبايبي نقطع هنا ونرجع لكم. يا اخوان رجعنا على البيت، ماكو فتحناها الا ربع. شو الساعة ايش قد راح تخلي؟ الساعة بيش؟ اي الا ربع، صار 5 دقائق 6 دقائق. okay اخوان، هسه شو نسوي؟ مثل ما قلنا نطير هذول الصواريخ نطلعهم. okay حبايبي، عم تصير هي من نشوفها من بعد حتيجي. مثل ما قلنا حنفتحها كلها سوية احسن شيء. شلون بيضة، يلا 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 يلا. عادي افراخ همي. اشيل البيضة، ما اريد بيض. يلا حبايبي، هسه بس اعلق لها رايه، احط لها اياها. هاي حبايبي، هاي علقنا رايه من طينا الطواير على عيونكم. بعدين شو نسوي بعدين؟ قبل بس تنزل ما احب ارجع، مثل ما قلت راح افتح القاطع هنا عم تصير فصل واحد الطواير والفحلة. احسن شي اخوان والله، يتعب متعب. تعال طلع الفحلة، طلع الطواير، طلع الدايات، طلع خرج الهاية، والله كل صعب اخوان. هاي شوف الطواير، هسه شوفها بس تجي الفحلة تطبق وياها، خليها تسوي فصل مالتها على ما تيجي الفحلة. هاي حبايبي. وثاني شيء اخوان، يعني احنا للونسة، يعني ماكو داعي نسويهم فصل ساعتين ثلاثة، هي واحد يتونس عليهم، يعني يسوون ساعة يطيرون سوية، والله اخواني كفي زيادة، لان تعرفون ورانا شغل، ورانا هاي عائلة، من شوية صعبة اخوان، يعني ما نبقى نهار كامل بالحديقة. هم شوفون طلعت الطواير، صار 3 ايام ما طايرة الطواير، والله طبرت. شوفون صعدت هذاك غراب، هذاك هذا مو مشكلة، بس اكو اذا اكو غراب الشاهين ما يجي، يخاف من الغراب. شوفوا حبايبي صعدت فوق فوق. يلا احسن شي اخوان نفتح سوية، نطلعهم سوية، يكون يخلص الفصل مالتهم ونبدي بالدايات. عندنا هناك عندي دايات وفراخ وياهم، وعندي زباليات لازم اخرجهم، والازرق الفحل لازم اخرجه همين، يعني فت مرة يعني الشغلة شوية صار صعبة. هاي انتظر عما ما تيجي الفحلة، هي تيجي الفحلة تطبق وياها. عاد انا على ما شوية تنزل افتح هذا القفص القاطع، افتحها وارجع لكم. okay حبايبي. ها حبايبي فتحتها، شوفوا هون شلون صار، هيك صار كلش حلو، مفتوح كلها مفتوح. عم شنو اخوان، هي نسوي لها فصل مالتها، فصل واحد وثمانية، احسن شي حبايبي. يلا نقطع ونرجع لكم. هاي حبايبي يمكن رجعت اجت الفحلة هيات. هاي والله ما اعرف اجتي، لا والله ما اعرف عددها. حتى اشوف، لا لا ما صور، لا لا ناقص بي. لا ما اتصور، لا لا عبالي جتي والله. هاي حطيت المعلف مالتها من عالطول كلها يا حبايبي، هذا المعلف مالتها كلها هيك قطار عبالك. اخوان الفحلة ترجع مطشرة، يمكن هاجم عليها الصقر او شيء. هاي هياته شوفوا، هاي كلها تجي مطشرة الفحلة، والله يمكن ضاربها شيء. هاي خايفة الفحلة، خايفة. هاي اجا واحد، اجا ثلاثة، أربعة، ما تيجون سوية مطشرات. هذاك هم اجا واحد، هذاك لا صقوري، هذاك صقوري. عرفت والله عرفت. حنزل هاي، خل تنزل. اجا هذا صقوري، ننزل راي يا اخوان. اذا رايه ما حتنزل. هيات هيات هناك، هيات موجود. ها هيات، هو يمكن هذا لاحقهم. شوف هيات، شوف هتخلي تنزل تشوف الفحلة كم فحل جاي، لأن الفحلة اخوان محلقهم حلقات أخضر، أحسن شيء عم تعرفهم. أتأكد منها بس، لأن هاي ناقصة، هاي العدد مالتها مستحيل. آخ يلا. تنزل عاد. يلا حبايبي خلينا تنزل واشيك الفحلة وارجع لكم. okay حبايبي. هاي تنزل بس خايفة. تعي تعي تعي. يلا حبايبي هسه ارجع لكم. ها حبايبي رجعنا وياكم. هو الصقوري كان وراهم، كانوا اثنين همن مو بس واحد. اللي تحلى بس ثلاثة رجعت والباقين ماكو. تنشوف بعدين. شلون عاد توصل؟ راح ابرجهم هذول، ادخلهم وعم اشوف الفحلة. اعرف هناك ثلاثة لان حلقات خضر هم، بس الباقين ماكو، ما اعرف وين صاروا. مو مشكلة، هو ما دام اجى واحد مطشرات معناته الشاهين ضاربهم وراهم وراهم. okay حبايبي، يلا لهنا نختم الفيديو. ان شاء الله عجبكم هذا الفيديو حبايبي، وانتظرونا بفيديو قادم تنشوف شو حيصير ويانا. نعطيكم النتيجة مال الفحلة، اشوف اذا توصل ما توصل. اما كنت مطير تقريبا 28، اجوي ثلاثة، بقوا 25. okay حبايبي، تنشوف، نعطيكم النتيجة بعدين. يلا اخوان، تحياتي لكم، الله يخليكم يحفظكم انتم عوائلكم حبايبي. اكو واحد بالشجرة همين، هذا اجى، هذا الصقوري، والله خوفهم. هذا شنو هذا؟ هذا عادي، مو هذا الفحل، هذا من الطواير. هم مو واحد صقار، اثنين ثلاثة. هم يقولون الشهر الخامس، ها الشهر الخامس والصقورة موجودة بعده. يلا مو مشكلة. okay حبايبي، يلا مع السلامة، الله وياكم حبايبي. انتظرونا الفيديو القادم، نطلع الدايات نتونس فيها شوية. okay حبايبي، يلا مع السلامة.